بالورد والياسمين جاو الخطابين، طالبين يد بنتكم لولدهم الغالي. جاو الخطابين بالحنة في اليدين، طالبين الولد. سلام، كراكم؟ مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في la vidéo تاع اليوم بغيت نشارك معكم زوج صوالح راهم مجموعين في هذا الفيديو. هنايا هادو الصوالح تاع الخاتم وكاع من جينا رايحين تاع بغيت نوريكم شدينا معنا. وثاني في la vidéo في التكمله تاعه كاين تاع نهار العقد مين جاو عندنا شا طيبنا وش حطينا. اللي عندها خاتم ولا عندها تشوف تدي افكار شدينا وش يدو، واللي عندها مهيبه ولا عندها حق ولا même ثاني تدي افكار شا تحط وكيش طيب وكيفاش تزوق. المهم كملوا معنا la vidéo. كما راكم تشوفوا هنايا كان هذاك البوكي تاع الورد وهذوك les bagues فيه هذيك ال boîte مع شيكولا وكاع. وهنا هذو la gamme تاع cosmétique راهي مخلطه. المهم صوالح. وهنايا les serviettes درناهم في هذه السليله هنايا. وهذا الكاطو تاني كنا déjà كومونديناه وزوقناه في هذا ال plat. وهذو les dattes fourrées تمر محشي مزوق راه يبان بنين بنين، ما ذوقناش بصح راه يبان بنين. المهم كان هذا الكافطون، بس غير هذا القفطان تاعي خفيف ما راهش خفيف. المهم صح ما يديرونجيش في اللبسه، في ال bleu ciel في الفوقاني والتحتاني. ومرة في غير هذاك الديكور خفيف كما راكم تشوفوا. ودرت معاه حزامه خفيفه simple، هادو مصوالح تصديره. المهم كانوا هذوك الصوالح تاع الخاتم. منا يبدا نهار تاع العقد. كان هذا الكادر عقوبة لكل وحدة وكل وحدة، كل وحدة وكل واحد مازال ما باغيين يعيشوا هذه الفرحة إن شاء الله، و même هما ربي يكمل لهم بالخير ويهنيهم. هنايا كان نهار العقد الصباح déjà رانا نلمو في الصالة ونخملو ونسيقو. وهنايا كنت وجدت déjà ما قبل اللحم، كنت ميكسيته طيبته وميكسيته، درت له البيض ودرت له ف les moules كما راكم تشوفوا هكا، ودرت له les épices وشويه معدنوس، ودخلته في الكوشه باش ينشف شويه، ينشف له غير هذاك البيض كان كلش طايب. وهنايا هذو الدجاج farci جابهم خضر مخدومين وكاع، وحنايا غير طيبناهم وصاي. وهنايا درت هذا الماء تاع الباربه ودرت فيه البيض نقيته وخليته هنا باش يتلون. راكم تشوفوا كيفاش ولا rose جا الديكور تاع الشباب علامه. ومن ثاني تلونوهم ما راهش ضار ولا غير بالباربه، الماء والباربه ديريهم وتخليهم يتلونوا، ومن بعد تشوفوهم مع التالي كيفاش ولاو. وهنايا كنت خدمت sauce fromage عمرت بها هذو هنايا les barquettes ولا ما على باليش كيفاش سموهم، هذا الدجاج عمرتهم في الوسط. شوفوا البنات البيض كيف راه يبان، جاو واحد la couleur ما جاي rose ما جاي غوج، جاو ما شاء الله. وفي الوسط هذاك الصفر تاع البيض مع شويه thon خلطتهم وخدمتهم ب la poche. وهنايا كنت نوجد في salade de fruits، تحت خدمت هذيك الطبقة بال jus والمايزينا، وزدت فيها شوية تاع ليم باش تجي فيها بنة حموضية. وهنايا بغيت ندير طبقة تاع رمان وطبقة تاع هنا كان تفاح وطبقة تاع العنب، طبقة بطبقة. المهم نسلكو بالشي اللي كاين و تشوفوا في la fin تاع la vidéo لا كان عجبكم الشكل ولا لا. المهم البنة بنان ما شاء الله، و لا عندها مهيبة عندها عرس عندها خطبة تدي أفكار كيفاش تزين. المهم هنا راني عاودت وريتكم البيض في la couleur تاعه ثاني كيفاه راه يبان. شوفوا قبيله كان يبان rose، هنايا شغل ما جاي rose ما جاي موف ما جاي غوج، شابين مادام كي تخليهم مادام هم يتلونوا. ولا السلاطه هنا راني نسهرني على الكمال، بديت نوجد فيها باش كي يجوا غير نحط. وهذوك les barquettes تاع الدجاج شوفوا كيفاش خدمتهم، قلت لكم درت la sauce fromage، نص حبه زيتون وشويه معدنوس، ورقه تاع معدنوس، ديكوريتهم كيما هكا. والبنات هنايا من بعد ما كملنا هذه السلاطه خدمناها عادي simple، والبرقوق بالبابا والمشمش. شوية تاع اللوز، وهذاك الدجاج farci طيبناه ودرنا la sauce fromage من فوق، وهنايا هذا المحمر. وهنا نكون وصلنا لنهاية la vidéo. هذه نهار العقد قبل ما نروحو مكيت غير في الدار كيما نعرف، حطيت صوالحي وبديت نماكي كيما جات كلات، والحمد لله فاتت سلامات. المهم كل وحده وصلها هذا الفيديو متمنيه هذا النهار، نقولها ربي يرزقك به وربي يهني كل واحد.